السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا لا فيديو ديال اليوم جبت لكم اقتراح ساندويتش البرجر كيجي رائع وبواحد العجينه اللي هي قطنيه رائعه واقتصادي وبسيط وبمقادير مضبوطه. كنتمنى الاقتراح ديال اليوم يعجبكم. تابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير ديال العجين، عندي واحد نص كيلو ديال الدقيق الفورس اي 500 غرام، وبعبار الكاس 5 ديال الكيسان. عندي شويه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال الخميره، معلقه كبيره ديال السكر سنيده، 2 معالق كبار عامرين ديال الزبده بحراره المطبخ. وهنا عندي واحد الكميه ديال الحليب اللي غادي نجمع بها هاد الدقيق هذا. نبداو اول حاجه غادي ندير الخميره ونزيد عليها سنيده، وغادي نديرها انا في العجانه التعجن. دائما تنقول لكم يمكن لكم تعجنوا بيديكم حتى تعجن العجينه، عاد غادي نزيد عليها الملحه. ملي تجمع ليا غادي نبدا نضيف الزبده تدريجيا، يعني الزبده غندخلها في العجينه وهي كتعجن حتى تعجن ليا يعني يتجمع العجين. عاد نبدا نضيف عليها الزبده شويه بشويه باش تدخل ليا فيها الزبده. انا هنا بعد ما تعجنات لي العجينه غادي نضيف الملحه عفوا كما كتشوفوا، وغادي نبدا ندخل ديك الزبده تدريجيا، يعني وهي كتعجن نبداو ندخلوا الزبده تدريجيا. هنا بعد ما تعجنات لي العجينه كما كتشوفوها خصها تجي رطبه. انا وضعتها هنا في واحد الاناء اولا واحد البول، وغادي نغطي عليها وغادي نخليها تخمر، يعني تاخذ الوقت الكافي ديالها. كما كتشوفوا البنات كتبان لكم العجينه راها رطبه، يعني هكا الا بغينا نحصلوا على داك العجين ديال البرجر يجي قطني وخفيف، يعني خصها تكون بحال هكا رطبه. انا هنا غنغطي عليها وغادي نخليها حتى يضاعف الحجم ديالها ونرجعوا نكملوا مع بعضياتنا. ندوزو دابا البنات للتتبيله ديال الكفته اللي غادي نعمروا بها البرجر ديالنا. انا هنا عندي واحد 500 غرام ديال صدر الدجاج يعني مطحون، كفته ديال صدر الدجاج. عندي واحد البصله متوسطه ديال الحجم هكا مقطعه صغيره، شويه ديال القزبر ومعدنوس، 2 ضريسات ديال الثومه، شويه التحميره، شويه ديال سكينجبير، واحد نص معلقه ديال الابزار، معلقه صغيره ديال القزبر حبوب، واحد شويه ديال الملحه على حسب الذوق. انا غادي نجمع هذا الخليط كله وغادي نشكلو هكا كرات، يعني حتى ندخل فيه ديك التتبيله، وغادي نشكلو على شكل كرات، يعني يكونوا بالحجم ديال البرجر، يكونوا كرات متوسطين الحجم هكا. نجمع في الخليط كما كيبان لكم. هما البنات بعد ما جمعت الخليط شكلتهم هكا خبيزات، يعني هكا متوسطين الحجم. انا هنا غادي نديرهم غير في شويه ديال الضوء. يمكن لكم الا ما كانش عندكم يمكن لكم تصوطيهم في المقله مع شويه ديال الزيت. انا هنا ما غاديش نقليهم، غادي نشويهم باش يجيو صحيين اكثر بالنسبه للوليدات اللي بغاو يديهم معاهم للمدرسه. غادي نستمر هكا نطيب فيهم ونقلبهم هكا من جنب، يعني نطيبهم من الجوانب بجوج، ومني نكملهم نرجعوا باش نكملوا الشكل ديالهم. هما البنات بعد ما طابوا ليا دوك الخبيزات ديال الكفته، هنا العجينه هنا غادي نحتاج واحد الفرماج ساندويتش ديال لي ساندويتش. هنا كما كتشوفوا البنات العجينه ديالي بعد ما ضاعف الحجم ديالها، يعني عطيتها وقتها الكافي باش تخمر، غادي نخرج منها هكا داك الهواء اللي فيها. شفتوا البنات خصكم ضروري تعطيوها وقتها في زعما تخمر باش تحصلوا على واحد النتيجه كيجي قطني وخفيف رائع. انا هنا غادي نخرج من هذاك الهواء وغادي نقطعها، يعني غادي نشكلها. غندير واحد شويه ديال البنات ديال الزيت، اما كما شفتوا يعني العجينه لينه رطبه بزاف، غير هكا باش ما تعذبكمش. غادي نقطع واحد الكميه هكا ديال العجينه وغادي نسرح هكا فوق من شي طبسيل، يعني بهذا الشكل هكا كما كيبان لكم. نحاول بحال هكا نسرحها بهذا الشكل هكا. انا كما قلت لكم هاد لي ساندويتش ديال البرجر غنعمروهم والعجينه بحال هكا يعني خضراء، عاد اللي غادي نخشيهم في الفران يكونوا الطياب ديالهم، يعني غطيب غير العجينه اما الحشوه راه كلشي طايب. غادي ندير واحد القطعه من الفرماج ساندويتش وغادي ندير عليها قطعه ديال الكفته، وغنعاود قطعه واحده اخرى ديال الفرماج ساندويتش. يمكن لكم البنات بالنسبه للحشو يمكن لكم تعمروهم غير بالخضره،
يعني بنفس الشكل بنفس الطريقه تعمروهم بالخضره اولا تعمروهم بالطون من الداخل اولا تعمروهم بكفته ديال البقري. يعني يعني الحشوه كتبقى اختياريه ليكم. انا فضلت اليوم نديرهم بالكفته ديال الدجاج، وغادي نبدا نجمعها هكا من الجوانب ديالها، يعني نقرص دوك الجوانب التحتانيه اللي جمعتها كما كتشوفوا. كنحصل عليها بهذا الشكل، غنحطها في الصينيه تخمر. غنعاود معكم واحده اخرى. كما قلت لكم البنات راه كيجيو رائعين مناسبين بحال الوليدات اللي كيتغداو في المدرسه، يعني كيديو معاهم الاكل في المدرسه، صحيين وخفاف وبمقادير اللي هي بسيطه ومضبوطه. كما قلت لكم يمكن لكم تعمروهم بالحشوه اللي بغيتو. انا هنا كما قلت لكم خديت عاود واحد القطعه من العجينه درت عليها الفرمه الساندويتش، نعاود قطعه واحده اخرى ديال الكفته، ونعاود عاوتاني الفرماج نحط عاوتاني قطعه من الفرمه الساندويتش، ونجمع ليها عاوتاني الجناب ديالها ونحطهم هكا في الطاوه. يعني نكمل الكميه هذه كلها اللي بقات عندي ونخليهم البنات يخمروا. ملي يخمروا غادي ندهنهم بصفر بيضه مع شويه ديال صلصه الصوجا، وندير عليهم شويه ديال الزنجلان. نكون البنات قبل ما نبغي ندخلهم الفران، يعني نسخن الفران قبل يكون سخون، نسخنو بحال الشكل اللي غادي ندير. غادي نطيب فيه الخبز. ملي نبغي نخشيهم نقص الفران نخليه على درجه 200، نخليهم يطيبوا من الفوق ومن التحت، نشعل عليهم من الفوق ومن التحت، نخليهم حتى يطيبوا ياخذوا زعما الطياب الكافي ديالهم، ونرجعوا باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. كنتمنى البنات يعني الفكره تكون هكا واضحه لكم. كان هذا هو الشكل ديالهم البنات بعد ما خرجتهم من الفران. كما كتشوفوا البنات بمجرد ما كنحط صبعي يعني العجينه ديالي كتبان لكم رطبه قطنيه خفيفه، كيجيو البنات رائعين. انا غنحلو معكم من الوسط، شوفوا كيفاش كيجي رائع. كما قلت لكم اقتراح مناسب بالنسبه للوليدات الصغار هكا الا بغيتو ديهم معاهم للمدرسه، وبالنسبه للخرجات اولا هكا كاقتراح مغاير هكا ديروا الوليدات في الغداء. كنتمنى البنات انا هنا رافقته عفوا بشويه ديال الفريت في الفران. كنتمنى البنات الاقتراح ديال اليوم يعجبكم، ولا عجبكم كيف العاده ما تنسوش ديروا لي لايك وتبارطاجيو القناه. الى فيديو قادم ان شاء الله.